ما لاحظتوش هاد الايامات وليتو كتسمعوا شي اسماء ديال الرجالة رطبين؟ كتسمع انور، امجد، اسمر، اخضر، احمر، هادو رجاله ولا ملونات ديال الشيتا؟ بكري كنتي كتسمع السمية ديال الراجل كيطيح لك ال tension. بوشتا le père de la pluie، هذا لا مشى تعطس بحال ضربه رعده في بن سليمان. وكتسمع العربي فرونسيه clavier arabe، بوش عيب، بوش عيب. في خباركم هذاك بوش ديال ميريكان راه اصله مغربي، مغربي ومذكوري من مذاكرة. هو اصلا ما كان سميتو بوش، كان سميتو بوش عيب. جاتو القرعة ديال ميريكان، مشى لميريكان بقى سميتو بوش العيب، خلاه في مذاكرة. سبحان الله العظيم، بكري كانت النية، كان الدري باقي لها شهر وصايب la carte وغادي مع مول الحمام هاني كيقول لهم انا خلوني نلعبها في البرمة، طموحاته ضعيفة قوي. دي معاك شي واحد من هادو ديال دابا يخرج يعاود لك اللي كاينه واللي ما كايناش. يخليكم تا تكون مجموعة العائلة وينقص. ابابا راه مشيت مع ماما اليوم للحمام، عقلتي على داك الشورت الاحمر اللي تشفر لينا من السطح وسبيناه في قريقيبه؟ امرت الزيتونيه اللي دات. ومني ذكرنا الحمام وليتي كتدخل الحمام كتلقى دوك البلايك اللي فيه اكثر من دوك اللي في l'autoroute. ممنوع الاغتسال وقوفا، ممنوع ادخال الرجلين الى قاعة الاستحمام، ستر العورة، انتباه وقوف estafette. هذيك ستر العورة داروها على قبل هذوك الناس اللي كيدخلوا الحمام بشورت ابيض، كيكب عليه الماء كيولي على الهواء مباشرة. وبكري كان كيدخل الراجل للدار وكيحنحن الصفاره ديال الكوكوط كطير من بلاصتها. السدادر كيديروا جوج جوج وكيطلعوا يتشمشوا. ولاش كيتصنت؟ الغيوان وعبد الهادي بالخياط القاصح. دابا وليتي كتلقى الراجل غادي لدارو طالع في الدروج كيلعب بالسوارت وغادي شخبط شخابيط لخبط لخبيط مسك الالوان ورسم على. كيدخل كيلقى مرتو كاعيه كيقول لها حبيبه ياك ما بقاتش عاجبك la voiture نبدلوها، ياك ما قلقاتك ماما نجريو على والديها. الراجل بكري كان كيدخل كيلقى مراتو كاعيه كيقول لها تي مال امك رابطه ديك الغوباشه ياك ما صلات البوطه. الرجالة ديال بكري ما كانش عندهم مع الكادوات. انا راه جدي خدا لواحد جده خدا لها سروال في يامات المسيرة باقي كيسول عليه دابا. شتا داك السروال الخضر مابقيتيش لبستيه، واش مابقيناش معمرين لك العين ولا كيفاش قضية؟ واحد السيد كنعرفو تزوج واحد الدريه من هادو ديال دابا، من هادوك صحابات ماما غطيني سراق الزيت غيجيني. السيدة ما كطموش من قدام ال PC، فلانه تينوضي طيبي لينا ما ناكلو، شنو هو نطيب لك على خير يامين ولي طيابه. وفلانه نوضي صبني لينا حوايجنا، نصبن ايوا هادي اللي بقات لي على خير يامين ولي صبانه. وفلانه نوضي جفي الدار، نجفف ايوا هادي اللي بقات لي حتى هي على خير يامين ولي جفافه. قال عرفتي اش غديري؟ غتجمعي حوايجك وغتمشي لدار باك. قالت لي علاش؟ قال لها حيت على اخر ايامي غنولي غادي للحبس. ميرسي.